انا ساكنة في المغرب، في برشيد. برشيد، باغا تزوج اختي؟ ايه. مرحبا بك. ربي يخليك، شكرا. اشنو سماك الله؟ انا سميتي صباح. صباح، صباح، شحال في عمرك؟ في عمري 31 عام. شحال في عمرك؟ 31 عام. صباح، 31 سنه، فين ساكنة صباح؟ انا ساكنة في برشيد. انت دابا في برشيد؟ ايه. صباح، 31 عام، في برشيد. عندكم داك المنتجع في الدخلة برشيد، عرفتي؟ ايه. زوين. منتزه، شويه. كانوا، انا كنت كليت فيه واحد النهار فاش يلاه بدا جديد. زوين، وهو الحاجة الوحيدة اللي عندنا في البرشيد. وكنمشي ناخذ تما. كنمشيو لكازا حيت قريبه لينا. نهار الحد كنمشي نتسوق، كناخذ البيض بلدي تما في برشيد. عندكم شي عيالات تما كيحطوا تما. متشرفين، مرحبا بك. صافي، ما تبقاش تجي تاخذ البيض، جي عندنا، حنا كنبيعوا البيض. خناك بالله. لا، جي نعطيه لك فابور، ما كنبيعو ما والو. فابور، انا ما بغيتش فابور. ما كنبيعوش، لا، ما كنبيعوش البيض. لا، واش عندكم شي دجاج ولا شنو؟ اه، عندنا دجاج في العروبيه. حنا ساكنين في العروبيه. دابا هاد الدار في العروبيه؟ انا دابا ماشي في العروبيه، ولكن حنا ساكنين في العروبيه، عندنا دار في العروبيه. هاكا يعني عندكم جوج ديور. اه، حنا ساكنين في برشيد وفي العروبيه، ولكن اكثر حاجة كنمشيو للعروبيه. دايرين ترتاحي فيه اكثر، العروبية ولا المدينة؟ دجاج ودايرين البقار. دخناك بالله، الله الله الله. فين كترتاحي انت، في العروبية ولا في المدينة؟ انا في العروبيه. كاين شي لبن؟ مرحبا. كاين؟ كاين كلشي. وانا خضي لي واحد 5 يطر وانا جاي لي. مرحبا. قولي لي، انت فايت فيك الزواج؟ Oui. ايوا جلسي، باني كاملة ولا هطي كلك؟ هانا هانا هانا. هاتي التليفون وجلسي. هانا هانا هانا. قلت لك فايته مزوجه؟ اه oui. شحال بقيتي مزوجه؟ مزوجه 5 سنين. 5 سنين، 5 سنين. آه. ودرتي شي وليدات ولا والو؟ لا. علاش؟ ما كتبش الله سبحانه وتعالى. الفاني. لا، من عند الله. 5 سنين. اما انت الفانيد، اما هو كيضرب البرا. ما كنتش هو عارفه. 5 سنين، هو 5 سنين نتوما جالسين، اش كديروا؟ كتشاطيو؟ هو ما فهمتش انا. ما كتبش الله سبحانه وتعالى وصافي. لا، وما تبقاوش تلصقوا الحوايج في المكاتب ديال الله. دابا ما والله تلقيه ما كتب الله، اقسم نعطيك بالله. مثال، نعطيك مثال. انا دابا انت جلسي تكيف داك السداري، ما تحركي ما تململي، ونقول لك شحال جمعتي الفلوس، تقول لي ما جمعت والو، ونقول لك علاش، تقول لي ما كتبش الله. ماشي ما كتبش الله. لا لا، والله ما كتب الله، اقسم بالله ما كتب الله، والله العظيم تلقيه ما كتب الله. علاش ما بغيتيش تفهميني؟ علاش؟ ما فهمتش. دابا واحد النهار كل ما مجبد في داك السداري، وقت ما كل نهار، كل نهار كيدوز، كل نهار كيدوز، كدوز عام بحال هكا هو متكي، كتجي في الاخر العام تقول ليه شحال درتي د الفلوس، يقول لك ما درت والو، وتقول لي علاش، يقول لك ما كتبش الله. ماشي الله ما كتبش، انا ما درتش السبب. يعني لا، درنا السبب وكل شيء والامور بخير، ولكن الله سبحانه وتعالى ما كتبش. ماشي ما كتبش، اما انت دايرة الاحتياط. لا والله ما دايرة الاحتياط وربي شاهد. هو انا شوف، انا نقول لك واحد الحاجه، اقسم بالله هو ربي شاهد عليا، انا pour l'instant باغا نتزوج باش نكون ام، وهذيك الغريزة الامومة انا كنت عارف. البنت كتبغي تزوج باش تكون اسره وغريزه الامومة وداك الشيء كامل، ودير وليدات واستقرار وداك الشيء. هذا الشيء علاش انا باغا نتزوج ونكون ثاني نكون مع شخص يكون راجل، زعما يكون زعما يحترم وخلوق وصافي. اما دايرة الاحتياط، ما دايرة والو، داك الشيء من عند الله. واخا، وانت ما فكش العقم؟ لا، الحمد لله، لا، déjà لا. مدوزه عند الطبيب؟ Oui. ما مريضاش؟ لا، الحمد لله. ايوا الحمد لله، ملي ما مريضاش داكشي اللي بغينا. لا تمشي تمرضي لي شي واحد هو باغي يشوف وليداته وتبقاي تما انت وياه تما في المشاكل. واخا، قولي لي، انت كتكمي، كتشربي، كدير شي شيشه؟ قوليها. لا. شنو لا؟ كندير والو. ما كدير شي حاجه؟ انا اش غيبان ليا فك؟ انا ما كنعرفكش، اش غيبان ليا؟ ما كندير والو اسيدي. كتصلي؟ الحمد لله. ما جاوبتينيش، قلتي الحمد لله، هذا هو الجواب. كنصلي وكان هذا هو كل جواب عام كندير المراوغة. العمره، اللهم لك الحمد، كل عام كنمشي مع عائلتي العمرة والحمد لله. ان شاء الله بقى لينا الحج. شي واحد كتقول لي نتلاقاو، كيقول لك ان شاء الله. وكنصلي، كنصلي، كنصلي. على قال لك ان شاء الله، عرف الله لا جاك. كنصلي. ها؟ كنصلي. كتصلي، مزيان مزيان. محافظة عليها؟ ماشي كتصلي وتقطعي ولا؟ شوف، كنصلي ولكن parfois كنصلي ونقطع، ما نكذبش. كتصلي وتقطعي؟ اه. هكاك. يعني واحد ما عرفتش، واحد السيمانة مورا العادة شوية كنكون عاجزه. اجي نقول لك، امشي نطير الماء ونجي. سير اخويا، طيرتها اللي بغيت. صافي، تقدر طير تاهي. شوف انت عا جلسي ليا هنا، حضيهم ليا، انا جاي. صافي، واخا. كتعرفي طيبي؟ لا. وشنو خطيه هاد الراجل؟ اش غديري لي الصباح؟ طيب، كنطيب البيض، نطيب الفريت، نطيب اتاي. نتعلم، غنتعلم على قبل هذا الراجل اللي غنتزوج به، غنتعلم على قبله. طيب. على انت شحال في عمرك؟ 31. وراك تبارك الله، راه شنو هو، راه نقول لك شي 31، صافي راك قربتي تموت، مازال ما كتعرفيش طيبي. كنعرف نطيب ولكن ماشي شي وقيلا امك طياب. اللي كتهز لك كلشي، هزه لك كلشي امك، فرعتي لها الدار اسيري. لا لا لا، ما عندي ماما، شوية عيانه، الله يشافيها. شكون كيطيب لكم؟ الصراحة ما كنطيبوش، كناكلو في الزنقه، مرة في الزنقه، مرة عند امو، مرة عند مراتو، مرة عندنا في الدار. يعني احنا عندنا في الدار كناكلو غير شي حاجة خفيفه، ولكن ملي بغيو ناكلو شي حاجة ثقيلة كنا كنمشيو عند عائلته وداك الشيء. او كتبغيو تاكلو كطلب ديبلاساو؟ لا، ما كنت وهذه هي الماكلة المشمومه. لا لا، بغينا ناكلو مثلا كسكسو ولا شي حاجة بحال هكا ثقيلة كنا كنمشيو عند دارنا ولا دارهم. اما باش شي حاجة خفيفة هكا المرقه وداك الشيء على قد الحال. ماشي نقول لك انا كنطيب، وانا لا، ما كنعرفش زعما داك الطياب. يعني المرقه ما تعرفيش طيبيها؟ لا، المرقه كنعرف نطيبها، ولكن زعما داك الطياب نطيب داك البساطة والدجاج محمر قصاري وداك الشيء، ما على قد الحال. واخا، كتعرفي تغني؟ لا، ما كنعرفش نغني. اوكي، والمهم شدي معاهم الهضره، انا جاي. صافي، واخا. انا جاي، عندك عاد خسري الهضره. لا، يا السي. وانا علمتك. لا ويلي، بحال داخلين عندي للدار، مرحبا بكم. الدار؟ ما الدار ما تدخلوش ليها. زعما بحال داخلين لدارنا، دار والديا، ويلي. ويلي. شوفوا، السي الفقيه راه مشى يقضي واحد الغرض ويرجع. دخلوا عندي للتيك توك، دخلوا عندي، دخلوا عندي، مرحبا بكم. لا خويا، انا ماشي في السعوديه. شكون اللي قالك في السعوديه؟ دخلوا عندي للتيك توك ديالي وغتشوفوني فين انا. خويا في برشيد. مدينة برشيد، كتب مدينة برشيد في جوجل. طرقي زلافتك. انا ما قلتلكش ديري اشهار راسك، انا قلت لك طلعي حضي ليا. الظريف كاين هنايا، طلعتي تصيديو. هبطي درقي زلافتك. طلع. شتي ختنا اش دارت ليا؟ بغات دير الاشهار. شتي كلبساتني بالمقلوب. اي. انا غنمشي غير الحاشا، كنطلق الماء، نطير الماء وغادي نسخن الفران، غنسخن واحد الدجاجة. اي، الدجاجة كاملة. دجاجه غنسخنها بالفريت ديالها، غنجيب المناضه وغنجي. سير بالصحة. ياك ما كليتيش انت؟ كليت بكري. دخلنا عليك بالله، هذا هو الغلط اللي كدير، راه البرد الظريف على البرد، راه انت ما مزوج وما تتاكلش، كي غدير في هذا البرد اصاحبي، في هذا الصهير؟ وفيا الجوع اصاحبي. اه. فيا الجوع. وكنقول لك وخر الماكلة، انت ما مزوج وموخر الماكلة ما كايناش، كتعطل، كتوخر، كتسبقها، راه غتبقى في المشاكل. وياه يا صاحبي، غنبقى نوخر دابا. وخرها صاحبي، راه سمعني اصاحبي، نبقاو ناكلو انا وياك في هذا الوقت، ناكلو انا وياك. مزيانه. حتى المشاهدين اللي غياكل ما ياكل، ما تلقاش تاكل، ناكلو مجموعين في هذا الوقت، جا الوقت ناكلو مجموعين، اش فهمتي؟ انا جي يلا. سير.